شمي يا إخا كخو قبري بحال ممر يريد نجاي بحال ببروفيشن نعمرت عنا بعلت موعية مكان سمعت قدس جورجس بيت كريستيان بيت تمرت سنبت كعصرت عامة جميل وسك أخذني فيمينيزم هم موفمنت كأوجن هم ناهيوة من جدي أيوه ودن قالن أبيت كريستيان مع رأيه از فيمينيست يورله بزي تتردو صبوي شمي يا إخا كخو قبري بحال ببروفيشن نعمرت عنا بعلت موعية يا متنعتي تمرة مريتلا أو إريا يسرح وعليهم مثل دك سوات تقالاسي تيدا فتاواقي تيدا يقلص ممر يريد نجاي بحال مقال أي عامة وليدة مكان سمعت قدس جورجس بيت كريستيان بيت تمرت سنبت كعصرت عامة جميل وسك أخذني فيمينيزم هم موفمنت كأوجن هم ناهيوة من جدي أيوه بوزح سوات أو تفعل I think it's basic أو equality أما عرنت نا أو فتحي تخرج كيرو لسرح من قصاص أيوه ياو حزل مسألة جر إخواني بزحات مسألات حزل أوزن اليوم لنا نواقع له بنا بزح عمتنا فيمينيزم قالسي لموضوع نجارات يوم التفر عليه ملكع بالتفر عليه جزء يحزيو فيمينيزم مخناتو ياو ناشع النجار الخون نجار كما تصلوا لا قد جرو لا جبر سلا لخديو أو تجري تفعلوا feminist identify لعلم feminist الجول صوصات نيو نا feminist تجبر لا جور لا صرخ لا feminist مال فريحهم لعلم feminist ليس أو نيو هاي نفرح له exactly السويتات مسؤولة تحيزوا لموت استيغماتات سلالو سوات السو كم مفرح يوجن تنورو نجار تخوينو تشموله مقبل يو أو مثل دكسات تقالس جن أو معرنت قطعات تقالس جن ببزح من جدي نا دك أنستيو وضع بدلي سلله أتخير خان دجنا أو نا دك أنستيو معرنتي أو للو تنا violence يعني يكون متقعات أم كلاس تسرح معرنة تلتلخة كا equal opportunity مع عدلات مسالات كم هلاي جميرهم كا كلهم تتححستيهم كوجت الله سو أغلب بيدو نجارنيا كن كله مسارتاوي أما تأتوا كور كسرو حدث للخانة كسرو تقالس بيت كريستيان سبيت تتشقون بالسيل please tell us ودن قالن أبيت كريستيان مع رأيه از فيمينيست يورله بزي تتردو صبوي بزح غزي مصحف قالو ناي فيمينيست تيوري قالو فيمينيست تيوري تسفى يقبل بيت كريستيان እግዚአብሔር له مع رأيه ميات እግዚአብሔር بملكعو سفطره يلبن بي مجمرا ودي قال يفطر يهون يلن تاي فطره سب كاو سب يلمو ودن قالن غيرو فطرو مجمرا ግን تاي فطير سب نخلتينا مصوعتاي سب دحر بزح غزي بخلته ملكعو يواقعو تسا حدا ادمي مجمرا تفطير دحر حيوانيا تفطير لل تزابعه يسو هميت تويلس سبي تفطيرون بي ادمي هون تفطير مجمرا سبي تفطير سلف بدم كبرلخ راي ادم تفطرت له سبيت نيرايا حدش ቋንቋ ይዝናይ هو نعمنت زفترت معرف خلت قصر 20 خلتن تنبتلخ تايلون مجمرا دقاسم صلو ور كبي دقاسم صلو مس دقسه كاغونو تايوسده عصمي وسيدو بغزف باكال ريوان بيت راي خالي تفطرو مص يخون يفطيروا راي سبيت المصتسي كالي بعد ነገር يخونه كالي ነገር يخون يتمصيا كابي حنت عصمي وسيدو ذا عصم سما از تفطيرا سب تفطرتلو
ስለዚህ ሰብ ትፍጠርተሎ ወዲ ጓሊ ማዕረ እዮም ተፈጢሮም ድሓር ሊቃውንቲ እዚ ብደንብ ተመስጥርዎ ተለው ክነግረካ ካብ ርእሱ የወሰደ ዓጽሚ ንምንታይ ናገዛእነት ስምዒት ከይስማዕ ምንታይ ካብ እግሩ እውን ዓጽሚ የወሰደ ንምንታይ ተገዛእነት ከይስማዕ ማዕረ ኢኹም ክብል ካብ ይወሲዱ ጋጎኒ ካብ ቤተ ክርስቲያን ራይ ና ሁሉ ጉልላት ና ቤተ ክርስቲያን ቅድስና ወደ ቅዱስ ምባል ካብ ላዕልታይ ነው ምንም ለዚ ለወዳት ለቅዱሳት ተባሂሎም እዮም ነጓላት ለቅዱሳት ተባሂሎም ቅዱሳት ተባሂሎም ለወዳት ለቅዱሳን ተባሂሎም ለወዳት ታወት ተቀሪጹ ለጓላት ለታወት ተቀሪጹ ስለዚህ ማዕረ እዩ ነዚ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ኣፈላላይ የለ ሉዩ ገላትያ ምዕራፍ 3 ቁጥር 28 ታይብል ቅዱስ ጳውሎስ ግሪካውን እስራኤላውን ተገረዘ ለተገረዘ ልባል ባሪያ ጨዋ ሰበይቲ ወዲ ልባል ኣፈላላይ የለ ብክርስቶስ ኩልኩም እንደ ኮይንኩም ይሁን ሓደ ኮይንኩም ስለዚህ ማዕረ ኢናይ ኣወዲ ጓል ማዕረ እያ ትብል ቤተ ክርስቲያን ዳሓር ብተፈጥሮ ልተሃውም ጸጋ ግን እንዮ ለሰበይቲ ለሰብኣይ ሰበይቲ ከፍቅራ ለሰበይቲ ተዓዘዝዩ ዳሓር ሃመይ ተተይልስ ሰብኣይ ብክርስቶስ ይምሰል ሰበይቲ በቤተ ክርስቲያን ተመሰል ትብል ቤተ ክርስቲያን ሃመይ ክርስቶስ ለቤተ ክርስቲያን ከምዘ ፍቀራ ምፍቃሩ መረጋገጽ ይኻ ዓርሱ ቤዛ ገይሩ ሃምለሃዋ ሰብኣይ እውን ከምኡ ቢሉ ለሰበይቲ ይፍቅራ ኢልተባለ ታይ ማለት ይሙተላ እዩ ይሙተላ ይልተባለ ይግረፋ ይጨፍጭፋ ይጽረፋ ግን የተባለ ይሙተላ መረጋገጽ ክነግረካ ገዛኹም ደቂስኩም እናለኹም በረከተ ለይቲ ደርጋዕቶ ኢሉ መን ይወጽ ስኻ ሰበይቲ ካለስ ምናናስ ሳቀዲማ ተሰሚዓ ቀስቀሰ ቢላ አታ ታይ ሆን ያትለካለ خدموت يا دحر موت ولا تموتس اقدمها من تقبل سخ تقبل سلامني غسل فقرين تقبل لسبيت እንደገና አታ ሐምዘ ቢሉ ለፍቅርክ ሰዓይ خስ ታይጎርዮ ታዘዝዮ አየኒ خف አየኒ ይልጽ ሙማት ላይ ይልጽ መዛዝ ሙማት እዚ አይነስ ተማቅራይ አንحنا ግን አምባገነን መን ሰዓይ ተገዛይት መን ሰበይቲ لذي خاليو زيد حورة تحساس مس بيت كريستيان زليلنا لك نراخبو نغير سيغاي منم እንደውም راي انك تايما سويت منك وخاوي دليا لمن تاي منك وخاوي دليا عينك بعينك تريك زحوي من يتولد بعد غزا كاو تايتل سخا وصيل خاو دغتاينا نبل እንደ ወሊድካ ክልተ ወሊደ ሰለስተ ወሊደ ኢና ኮን من بالولدته لازم سماعتها صادقان رأي صادقان سماعتها تولد منيا سيتي لازم ناقا بريزيدنت رأي تقلع مستتولد الخامنيا سيت تنكوا خباي هاوي انكو كابيد لي سويت كل شيء تايت دلي ده سمع خاين هم انت ودت دلي ولا ني تمرعيا بروتكت الجورني لنكواخني لا حقا كاوخه ده تعذب يدو قدميا لمن لسويتي زي لنا دحر ባህል نحدقهم ወይ نحدقهم كخبر አንጻር ቅድሚያ ለምን ሰበይቲ ካውታይ እንደገና ሰበይቲ ትጥነስ ኣብ ታክሲ ቅድሚያ ለምን ይዋሃብ ሰበይቲ خوف መብል ገለ በቃ ቅድሚያ ጥንስ ተሪኻ ብርክ ይኻ ትልል ወደ ለምንታይ ሰብ ልባሃል ሰብ ልባሃል አው ይኹር ፍጥረት ተምጽላ ስለዚህ ምን خبري ይግባ ሰበይቲ تعاوينا فيمينيزم بيلار مرجعي إذا حمد كولا سيتي أنا حداري يلدلي دك إجازة كوفي لمع بعيد سلني وزحت لني هم ولا نفعت همو جن is it your choice هنا يحطه خالي من مرة وين ببريجر كي خوني بصيروا بعدل أغنية تماهيرة كلنا قد ليتا هم تخون فليتا كيت من متعنت ولا قبل يقولوا but this is what I want to tell her say تعمي دسيلني كلنا like feminism that's the whole concept جن خالي من مرة أهم لي بالله همزة والخير نورخا بيتسب له تماهيرة دكتور خوينا سي ولا معات نجري هاليا تليت حدار تلي جرا من نم نجر هم لي جورتي أو زعلم الوضع it's هم كل شيء همسة بزيت بليتات النيوة
حدا كاباتهم حدا كون خليرا معازهم تقورلا it's نوعلا بعد ما قدر له نجر كون يولي نحسو جنا بقى ديجري خا ود أبيلها سي سولا متأس بقى دقيم لا حدا ريلك منهم أهم كونس حسب ليه لخا لها I think I've نستوي بتعمي بقى pressure نيو of family حزين مساي خو لو قعن young junior colleagues محازوت نيوا بقى أو جزء ستيل مصامت هاي الخلقون جنا عسير بعد إذا حمشتي عامة خوينانس أو حدر كأوز اللي صار حقول له صراحة كتير أتلخا بقى على تجري سندينك لعدن لك نسك غيرها هم بتسعر الله تريو بتعمل عوي achievement in life so بحدر بتشك قلت يقولي حدر نحر تدل خوينا لا بعلى نحدر تدل يسوي تمرز للوا بعلى أزجزي مع مخانو تفلطه حدر هو success يقبل كن خمي أخا success كهوي هذا أما حاولنا يب successful يبلك كادو يناتي مجمع حتى هو يبلك حدر سلا لجواركو سوسيتا ما سبي هو خذكو وسيتا ما يتولو بتصرحه ببلان خاص عقني ولا بلان أكيد توصمه تلمي اللي كامو تلمي خاص وسي توري خا ولا evaluate غير خا جيم كاي خا كوا دحرت عق بقى زعز حسخويا زعز حسخوا سغيريا فصيميا هذه successful يا حكيت بل سوي success هذه حدار وين لا اندام success طرح زي خنس لا success زوسدو خا منقدتات كلون منقد زخونه كاسوسي نعم نزل نقرأك بس حق زي أبانكس يقرمني عرفت ينقروني بانك انترفيو تقبرت لخص حديث بعد حدار دي خايف تبال لما انت تتلخص حلاف انك توصل لخيرس بعد حدار يجيلهم يملام لازم قرش لا قرش قطعت لها بانك لازم تأمنس حدار لمكنياتهم حلاف انك توصل لها خال بيتسب سلال لكاس لو حدا قطعتي اي تخيل لما انت كل شيء تايخه تحسبها بيتسقط تحسب الموزي ما عصاري دا هون ايوه خاص هيدي لك اللي شي لك عصارينته طرح لي خنسي حلافنت يوسدي زانا مجمره محسبه زانا مجمره تاع لك حلافنت تمالت باك وسدا ايوه باك حلافنت تاع مالتي بيتسب تمرح لها اوكي نوع على تمرح لها حدار تمرح لها سو ناغا تيوري طرح لي زي هون للكاس براكتيكال لون براكتيس تقبر لها سلالكم خاص لها وصيتها ما يخاطر لها هسه لذي لمنوار طرح يخونه يلكالو لمن تايمون يطقمك نخالوت نغراتون يطقمك حدر اندحر تدلو خوينخا ماشو ليدل سايله بوزش سلفلت with the right partner of course تعم طبق نغري لاي experience لسوي life partner خات مرصا كفتل نور خيا عمتس تلنا وحي تلبز هي سازي بصبقي بحماق منقدي تيفوتها صلوا كلي سو بارتنر كمرت لنا بتعامي تنقاق دليو نجار كابم دليوم نجارات اللي حس ادمسل اخلك سلسل ولك حدارك تكبر قديتها خاصه خونه محرسه تقورو نجار اي خوني ناسو لعوي كوميتمنت خاطات لها سلازي بتنقاق كأندغنا حنت غالن ستيتي مسوا على بتعم كونكتد تخوينا تدليون دحر تفلت تخوينا بلي من بريشر بدلتو هايوان دحر تعب خوينا امرارز على لك خميا تمرز معناته for the right reasons يا تمرز life partner يا تمرز لا مالتي so in that case of course تعم دسل نغري لايه بناي experience enjoy the goro part of life you واغا زي يخفل success دما يلي لولا صاينو تلخا كن حدار طعم نغير يخفلك لو يوم بيتكستان تايتل حدار سي مصدقي تقول بمتى حتصدق تتويلس بعد تجازا خاسي قم مع نغير نيوايكو دخمت نيواي سنفنا نيواي كله كن سلمتاي الخا صير خلا سلتفوري الخا خلا ناتخاون حما نيكاكو اسال تفلطو تعمل غير مكان غيرخا بيتسو خالي يفلطو روت خالي يفلطو خالوت بحورسب لي يفلطو بعد تجازا خطرح تفلطو ما تقول نيكاي ساون ما تقول نيواي كن سلا فقري لنا تنغور كاوسو يصدقنا دستامات سكسس يغبرك حدار ستا يغبرك
سكسس يقبل كايس بسرو سكسس لا حدار كابزوم سكسس نولم حاده ايو يكن كله ايو مالت حاده ايو انتم نولم لناون غزي سنا غزل له محبرسب حدار يفرح دي فوتي كم سوي مبزحته شيلنا بدي جرين وصل هزينه حدار بزحين بزحيو جن مبزحته ما نسي حدار يفرح نمتع اللي فرح تلخص عم مصاصو مفرحي لا سمعي نمص مفرحي لا رأي المص دس للنجر يو لمص بتاعنا وحدي عزيز حدا غزي بزح غزي يناغرو ايه طعم بهوتيل غرمن سلالخونه سلا ابراهامي ساراي ما فلي فقر يو نا ابراهامي ساراي نوعيو بيتكسان اب مرعتات كل شيء كاوصاي مرق ايتفلطي نا ابراهامي نا ساراي مرعه يغبرو لكم يا تبل واتا انا يتغير تلخص توانا فقري بحقي الرأي وي لتعاموي ساتم سلالخونه